الموسوي، اغلب اللي طلبوا بالفيسبوك حسبالي الوجوه الحلوة متكذب، وامانه الله تقراها من كل قلبك. ان شاء الله. اي والله، مو تقول لي لا من المخرج الصوتي. حسبالي حسبالي الوجوه الحلوة ما تكذب. الله الله. وحسبالي اللي يحب الناس يلقى الناس هم تحب. اي وانت الحكي وياك. الله. ولو ما انت ما اكتب. عاتبتك على سنين القضن وياك. ايه. شجاك وشو رحت زعلان من فاضل حكي بروحي. الله. وتدري انت اللي يحب يعتب. وانسد بابك بوجهي وفشل رديت. كذب امشي على طول اتحذر من الناس. الله. بس بالروح احس كم شايل محدد. الله الله. ولهسه وما عرفت شلونك بقلبي. امنعه وما يرد بجروحك مكلب. وقلت له هواي يا معود كرامة روحي عيب الناس. وقال لي اللي يحب الذن ما يحس. الله. ولا انت الك رداد ولا قلبي عليه نسمة ندامة تهب. الله. القهر ياكل بروحي شو وقت ما لاقيك ناسي وتضحك ويا الناس وبس تصد لرأسا وجهك يغد. ولاموني عليك هواي بس ظليت تحلالي. ردت اتباهى بيك ورخصوك الناس ما يدرون بأحوالي. الهوى بس عليهم مش بالنهر غالي. الله. ويا غيرك ردت اتباهى بيك ورخصوك الناس ما يدرون بأحوالي. الهوى بس عليهم بس عليهم مش بالنهر غالي. ويا غيرك قعدت هواي لكن الله شاهد وجهك ببالي. الله. ولا لهتني لذة الغيرك وطفيت كل المشتهى بروحي. وظلت ما طفت لذتك وعلي صدت عيوني هواي وما طحت بهواهن منتظر جيتك ولا خنتك. عفتني وشجرة التفاح ما غرتني شيضكتك. الله. يا ما تدري. الله. ولا خنتك. ولا خنتك. عفتني وشجرة التفاح ما غرتني شيضكتك. يا ما تدري عقبك ما تفض خنقة الروح بكاس. الله. ولا وجدت صاحب يفتهم سري. وغفت كلها وكرهت الليل. ايش قد بي فراغ ومختنق صدري. وبكيت وانت ما تدري. تفكير وسهر وايام مرت وانت ما تدري. بعذابك ملتهي وغرب ضان عمرك. الله. الله عليك يا حبيبي. الله يخليك رات. الله عليك. هاي من القصائد اللي كلش قريبه من حسن حظي والله.